بعد ميلان الشغالات الفنين وبرج بومان سيدي خليفة توحبسن السبان دقس بوهرن أسا الشغالات داناكني لاق الحال لدغا الشغالات نتغوزين وبفريد الدو القاعة ذي عدين ومان وصنفاراقين سي ثاما غارثايض وغاف تغزين 537 المترات الشغالات بضن غار 47 ذي المية. الأشغال راهي مركزة في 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 تحويل الواد، يعني سي لا ديريفاسيون بروفيزوار نتاعنا اسافوار لو تونال تاعنا، النفق نتاعنا هذا اللي طول تاعو يمتد حوالي 537 متر. مده الانجاز هذا المشروع تقدر ب 76 شهر مع التكلفه تقدر ب 8 ملايير و 84 مليون دينار جزائري. الكميه الموجهه للشرب تقدر ب 17.4 مليون متر مكعب، وايضا عندنا 4.4 مليون متر مكعب موجهه لسقي الاراضي الفلاحيه المجاوره للسد. أبرج جيني زمر ذي جمع زن 35 مليون اللي ما تركب بومان هذا صنف رئيس لأن الحساب نجمع بومان، أما كنا سون 6 أزن 19 نتغيوانين تيزي وزو ألا ما تصمنا تنبوز قال نسعى أبرج سيدي خليفة غيك ساعة نزل 35 مليون متر كوب ذي النفسة تاني تروحوا يومان تيسيث النفسة تاني تروحوا يتفلع الإيريغاسيون صنفار نظن قلن دي ثمت ندرع بن خدا براج سوق ثلاثة ساعة نزل 98 مليون متر مكعب وقي صنفار قيل شغل بغن ذي كسر 85% ذينا غي صوضونا ثلاثي دن سر الخدمة لديبو 2025 سيفا السن جنيور نيجيريين تجري فانسن القاين ذقنر الخدمة نصن فارقي تكميل أم زلمية أكن ذكفون الشغالات ذي الوقت إسني تعقنا التونيل نا طن كي صبح ديري لاريف غوش الكويسيف نا toujours des alternances, des pilites. D'ailleurs, le tunnel, à chaque fois, avec les excavations, la matière, c'est des pilites qui n'a pas changé. D'ailleurs, tellement c'est friable, les pilites. D'ailleurs, le confortement du tunnel est fini chaque mitra pour sécuriser déjà le personnel ainsi que le tunnel. La chérie Al-Mondjiza, tu as compté un mètre linéaire d'excavation. بعدين يأتي المهندس الجيولوجي لي يعني معينة نوعية التربة و لا ناتور دو سول اكسكافي. نذكركم مثلا انه الهيئة الوطنية مهندسيها كلها كفاءات جزائرية متخرجة من الجامعات الجزائرية ذات كفاءة عالية وذات خبرة عالية. ذوك سنفارقي اقلا نخدم لك ذي جنيور ايجايريا امزال 124 صاغه في 24 وكان انصوض نكفول شغالات ذي لو نسن تعقنا ذا سنفار زوازالي سيسنرنين الغلا ربمان اما كنا يسنقص لخصص ما قارنت كراسة غيوانين الولايه تيزي وزو لدغا ذي ثالث نون بذو اما كان دغنا يتكفوذ يتفلاحت